له، انا مالي قلب وبعين اصد. ويا عملة الباب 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 شلون عمله يا ابويا؟ شبيه الباب؟ تقول ابويا باب من جذوع وثجيلة وزين، ومن تقع القاع ترجنا رجل. طبقت على ام الحسن طبق الجفن يا الله، وقام يعصر الزنيم بحاله. تدرون شو تسوي زينب واخوانها؟ قريتن اليوم يم ابو فاضل واتبارك بين يا امير المؤمنين، يقول تطلع هدوم وما تخلين على خشمه، تقول نطلع هدومها وننام بيه. يا بني طلع هدومها وننام بيهن، وعلى خشومنا من نخلي ترى ريحة محنة وطيبين. زينب تقول رحت لفراش امي وفرشيته، انا ورشيته بدمع من لامسيته، ترى ينفرش فد يابره. ابيات الدعاء. سيدي امير المؤمنين، انت يم زينب، الحسن يمها، اسماء يمها، الحسين.